شنو هي المعلومة اللي راك راح تعطيها لي هذا وين؟ انا ايه، قلت لك انا racisme. هي إيه. Racisme هي العنصريه. ايه. و raciste ايه. عنصري. Raciste هي عنصري. ايه. الله يبارك. إيه. و raciste ايه. عنصري. ايه. و racisme ايه، racisme. عنصريه. ايه، ماكش راقد بيا هكا؟ لا، مانيش راقد بيك. راك عارفني انا امي ما قريتش ايه. وجاي من البر. ايه. اه، جماعة العرب هذو راهم ما يفهموش. إيه. Racismo اه. بالاسبانيوليه. راه ولا بالاسبانيولي. Italiano. اه، شو يقولوا؟ Racismo إيه. هو عنصريه. إيه. هي الله يبارك. Racisti. الله يبارك، والله عجبتني البله. ايه. موسوعة راك. لا لا، موسوعة انا. ها. لا لا، قا شوية يعني. ها شوي. قا شوية قندبشو. ها فهرس. لا لا لا، ترى ك dictionnaire.